يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. كل سنه وانتم طيبين. تعالوا بقى نعمل عاشوره النهارده بقى. بصوا بقى، عندي نص كيلو، اللهم صل على النبي، عندي نص كيلو قمح غسلان ونعمم بالليل كده في ميه ساقعه. بصوا غسلاه حلو، تغسليه حلو قوي عشان بتبقى ميته وسخه، ميته ما بتبقاش نضيفه خالص اهي. بصوا كده غسله كده ونعانه حلوه اهو. وعندي اللهم صل على النبي 2 كيلو ونص لبن انتصاما حطيتهم في الفريزر عشان انتوا عارفين ان الجو حر والنور بيقطع واللبن بيروب على جبته وحطيته على رف الثلاجه راح. 2 كيلو ونص لبن عشان احنا بنحب لبن زياده، يعني القمح بالذات لو ما زودتلوش اللبن ما بيبقاش طعمه حلو. وعندك السكر بقى حسب الرغبه، وورقتين 2 فانيليا، وعندي اللهم صل على النبي نشا، ولو في بقى زبيب جوز الهند سوداني كده، يعني الموجود عندك. تعالوا بقى اشوف هنعمل النهارده حبه عاشوره كده يستاهلوا بقكم كده. وافضي فيها القمح ده كده، وهجيب ميه من الحنفيه عادي كده. هجيب حبه كمان علشان الميه دي كده شويه. بصوا كده، هولع على النار بقى. اول ما يغلي هوطي على النار خالص علشان ايه؟ الحبايه كده تتفتح كده وتبقى حلوه اهو كده. بس مش مكتره الميه قوي عشان انا مش عايزه ميه تفضل فيه، انا عايزاه قمح بس اللي تفضل يستوي والقمح اللي يفضل بس. هغطيه كده واوديه على النار يستوي بقى، مش هياخد ما يكملش نص ساعه سوا. القمح استوى اهو زي ما انتم شايفينه كده، فشر. بص والقمحيه بقت عامله ازاي وما خدتش فيه ميه، ولو في ميه بس ميه بسيط مش كتير. هنزل بقى اللهم صل على النبي باللبن ده كده. هفضي اللبن ده كله عليه اهو كده. بس اللبن دي زي ما قلت لكم كده مثلث. هحطه برده على النار ووطي عليه النار، هيفك وهيبقى حلو، يعني مش شرط لبن سايب اهو. هنقل اللهم صل على النبي، هنقل البليله دي بس لما اللبن، هنقل القمح ده بس لما اللبن يفك فيه علشان القمح الاخر من سخونيته هيسكت اللبن. هنقله بقى في حله واسعه عشان الحله دي ايه؟ ضيقه شويه كده. افضي كله كده زي ما انتم شايفينه. بصوا كده، فضيت اللبن اهو على القمح ولا على النار، بس مش هعلي النار قوي بقى، هخلي النار تلتين كده على ما يفك بقى ويبقى حلو كده. ما شاء الله عليه عامل ازاي اهو. اولع بقى النار عليه. بصوا هو فك منه كتير قوي عشان القمح كان سخن، فك كتير منه اهو. بصوا كده، نقلت كده اللبن بالبليله بالقمح في حله كبيره عشان انا قلت لكم الحله الثانيه صغيره، واستوى اهو بيغلي. بصوا خفيف ازاي، القمح بتاعه مش كتير، اللبن اكتر من القمح كده علشان يبقى طري حلو. انزل اللهم صل على النبي بالسكر زي ما قلت لكم بقى، السكر حسب الرغبه وحسب الكميه اللي انت بتعمليها كده. واقلبه كده، هو هيجيش من السخونيه زي ما انتم عارفين. واقلبه تقلبتين كده. جبت الشاشه وحطيت في حبه ميه صغيرين. احط بقى 5 معالق كبار كده هرم نشا، عشان انتوا عارفين ان القمح مش بينشا قوي زي الرز ابو لبن كده. 3 4 5 معالق هرم كبار كده. ادوبهم تدويبه حلوه في قلب احطه كده. اخده السكر ده اهو زي ما انتوا شايفينه كده. هنزل اللهم صل على النبي بالورقتين الاثنين الفانيليا، ورقتين 2 اهم. الفانيليا دي بتتحط اخر حاجه عشان ريحتها ما تروحش. هنزل بهم كده. هنزل كده اللهم صل على النبي بالنشا كده. اصب كده من البتاع بالراحه كده واقلب علشان ما تكسحش معاكي. تقلبه بسيطه كده والنار شغاله، بس النار مش عاليه قوي اهو كده. ما تقلهوش قوي علشان ايه؟ ما يشققش معاكي، هو هيربط براحته كده اهو. بصوا كده، بصوا كده، لا تقيل قوي ولا خفيف قوي، بين البنين كده حاجه. بصوا كده عامله ازاي، ولسه هتربط كمان. ما تقليش اكتر من كده علشان ما تربطش وتشقق منك، تدناها كده خفيفه كده وحلو. هاخدها بقى على الترابيزه
كده على الترابيزه. اشيل دي بقى واجيب الكبشه والكاسات واحطها بقى كده في الكاسات. تغرفها بس ما شاء الله عليها عامله ازاي، حاجه خفيفه كده وشايفه. بالراحه بقى لا تلسعش، علشان ايه لسعه الحاجات المسكر دي بتبقى صعب. غرفه كده. واللي وصل معايا لغايه هنا حطي لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا، وندلنا مكملين كده يا رب مع بعض. وكل سنه وانتم طيبين، يعود عليكم الايام بخير يا رب. كده نزيد شويه غرفت اهو. هاجي كده بس ايدي مبلوله، هجيب معلقه هنزل كده بالجوز، عندي جوز الهند كده، حاجه كده عشوائي يعني، مش لازم ايه رش ولا حاجه، بس بالرش بالايد على فكره احلى. كده وارش تاني على الطواجن دي. واللي مش عايز يحط جوز الهند او هي او هي عاشوره ساده كده برضو بتبقى حلوه، ما بتبقاش وحشه، بتبقى جميله على فكره برضو. كده وعندي اللهم صل على النبي كده عندي زبيب، مش عارفه الزبيب ده نشف بس نشف قوي، معرفش نشف ليه بقى كده. نحطه بقى كده وعندي الزني كده احط لهم بقى كام واحده كده الزني. كده حطيت عليه بقى الزبيب وجوز الهند والسودان اهو، والساده برضو عملت منه ساده برضو، غرفت كام طاجن كده ساده خالص. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده والعاشوره بتاعتنا النهارده. واللي وصل معايا لغايه هنا حطي لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده، وتفضلوا بقى كله بليله حلوه كده معانا، كله عاشوره حلوه كده معانا، واشوفوا وشكم على خير ومع السلامه.